السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمة. حطي شوية لتحت نبقى نشوف فوق. اليوم اخوتي درت هاد الحريشه، هادي راه السميده خلطاها ديال القمح والسميده اللي تنشريو من الحانوت. ودرت اليوم اخوتي واحد الخردوله درت الحلبة، درت العدس، درت الفول، شوية ديال الدجاج. ايوا اخوتي وغادي نطيبها في الكانون ان شاء الله ونسقيها ونتغداو بها. واليوم جا عندنا مول المواعن اخوتي، ها نتوما المواعنات اللي شدينا ها نتوما اختكم فاطمة جات للدوار هي ولا تتشد المواعن. وهذيك السكنة راه كنت ساكنة بوحدي. ها نتوما اخوتي شريت هاد الشبيكات ها هما وهاد البواطه ها هي. انا الصراحة ما مشيتش عندو، انا مشيت على صراحة. وهاد الجنوي ها هي اخوتي معندناش الجناوي. وهادشي اللي كاين الله يجعل البركة. كنتصارفوا معاه كنهزو من هاد شوية، مرة اخرى فاني نعطوه طريف ديال الفلوس ونهزو فاني وغادي معانا مع دراوش وهو مسكين درويش تيتصارف معانا. وتابعوني اخوتي على هاد الغدا ديالنا، الله يسهل عليكم. تحياتي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم على التعاليق الزوينة ديالكم. وها نتوما اخوتي غنطيب الكانون ان شاء الله وتابعونا. هاد الدبان صافي ناطي حط حط سكتي يلا سير. اخوتي غنقرصوها ونمشي نشعل العافية. وراه عندنا واحد الحرارة اخوتي ما نقولش لكم عليها، الله يجعل سيدي ربي يرحمنا. نمشي دابا نشعل العافية، طيبها في الكانون وغتشوفوا اختكم فاطمة تطيب في الكانون. الله يا ربي الله. هانتوما شي غادي نسلبها حتى طيب هنا. واخا راه كاين البرد ما تخليش كاع العافية ترصق. قاعد نحطب. الدراري خوتي غادي ندقوها بحال ما هكا. شنو بغيتو نتوما؟ سؤال هاك لينا دجاجه تتشوى. غتكون بايضه طلي شوفي. ها نتوما خوتي غنديرو ليها بالكاس بحال ما هكا. عطيني يوسف تا شوف. تا انت بغيتي؟ هاك يلا سير. وراه عاد باغا تبيض، عاد خليها. ولا على كانت تبيض في شي بلاصة اخرى، انت تسكتي على البيض عاد الدجاجة اللي سمعتها تشوق تمشي تقلبي. ها نتوما خوتي نديرو ليها بالكاس بحال هكا، عاد نفركشوها بيدينا، هي باقا سخونة. دابا خوتي دقيناها وغنفركشوها بحال ما هكا، عاد تسقيوها. سكتي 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 سكتي. دابا خوتي جبدنا الحيمات ها هما على قد الحال، ما كاينش اللحم بزاف. بسم الله. جواد وقلعه عجيب. طلع مالك. دابا غنخليوها هنا تشرب شوية. دابا خوتي ها هي درناها ترطابت شوية، شربت مزيان وصافي. غنديرو الحيمات هنا وغناكلو. وهذا هو غدانا شاركناه معكم اخوتي، والسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.